اخي، بس من رخصتك. حبيبي. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ أمرك. حبيبي. شلون صحتك؟ بعد قلبي. قلبي، وين جراج بغداد؟ وين صاير؟ قلبي، جراج بغداد من هنا تطلع له. من نايه، انا جاي من بغداد عمري. اي حبيبي. وهذا المكان شو اسمه؟ ما ندله. شارع الجمهورية. شارع الجمهورية. اريد اطلع الجراج بغداد. ايه. وفلوس كروه ما بقالي، تقدر تنطيني؟ والله عمري، انت تعرف احنا شباب لا شغل لا عمل. لو شايل ببطن عيني بس من والله هنا من فلوس ما هنا. شايل. والله 2000 حياتي. دينار، بس 2000 دينار. والله عمري، ما اني جايب هنا قسط اريد اعطيه، ما عندي فلوس، اعذرني عمري. ممنون حياتي. حياتي اخوي العزيز. يعني ما منها؟ والله عمري، لو عندي تعرف ما قصر وياك، بس احنا هم طلاب وهم عطاله بطاله، لا شغل ولا عمل. صدقه جاريه. والله بالعيد ما شايل صراحه، اي والله. ماشي حبيبي، ممنون. حياتي أخوي ممنون. عمري. تسلم بعد عمري. قلبي. على حبيبي، حياتي. الله. الله يسلمك عمري. بعد انتظار ما حد يجي.